يعني العيال دي لازم تتجاب ولازم يبقوا عبره لغيرهم. ما انا مش هستنى ان كل يوم والتاني واحد وواحده يطلعوا يهزروا لي. بتهزروا لي في ايه؟ ربنا ياخدكم ويريحنا من اشكالكم، لان بجد احنا خلاص تعبنا من الاشكال اللي بتطلع بتترمى علينا كل يوم والتاني دول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، يمكن بقالي فترة كبيرة ما طلعتش معاكم في أي حلقة ولا أي موضوع ولا اتكلمت عن أي مشكلة من المشاكل اللي للأسف بتواجهنا الفترة اللي فاتت دي. يمكن الواحد نفسيته فعلا ساءت من اللي بيشوفه، نفسيته ساءت من الوضع الحالي، من انتشار الجرائم، من الوضع اللي احنا فيه. بجد احنا الواحد محتاج ان هو يطلع من المود ومن المشاكل الكتير قوي اللي الناس وقع فيها اليومين دول. للأسف ان انا ما قدرتش ان انا ما اطلعش اتكلم عن قضية النهاردة، قضية الفتاتين اللي من المنصورة، اللي للأسف نشروا على صفحات الفيسبوك بتاعتهم ان هم تم الزواج بينهما، زواج مثلي الجنسية. يمكن الموضوع ده اتكلمنا فيه قبل كده وانتقدناه لما كان في حلقات الكرتون، وانتقدناه في حلقات كتير معانا قبل كده، لكن ما كانش الموضوع علني كده، ما كانش الموضوع وصل للحد ده من الاستهزاء بالأديان وبالديانات السماوية. ما وصلش لإهانة المجتمع إن واحدة اسمها ريم محسن وشيرين مكاوي يطلعوا يعملوا العلاقة بتاعتهم على الفيسبوك إن هم تم الزواج. وللأسف كاتبين بالنص، وأظهرها معاكم دلوقتي، أخيرا وبعد محاولات كثيرة لإقناع الناس والأهل يجمعنا بيت واحد. لا يعني نقطة لحد كده. ايه إقناع الأهل والناس دي؟ يعني انتوا عايزين تفهموني وتفهموا الناس كلها إن أهاليكم موافقين وراضيين عن الجوازة دي؟ احنا فين؟ انتوا مفكرين نفسكم فين؟ البنات دي لو بتهزر مصيبة، ولو الموضوع ده بجد يبقى هنا المصيبة أعظم وأكبر. البنات دي في الحالتين مدانين، في الحالتين لازم يتجابوا ويتم عمل اللازم معاهم طبعا من قبل الجهات المعنية. البنات دي لو بتهزر يبقى برضو هزارهم ده بيحرض على فسق وفجور. ولو هو فعلا حقيقي، فين أهالي البنات دي؟ فين أهالي البنات دي؟ يعني ريم محسن ده، محسن ده ايه؟ محسن ده مش راجل بقى اللي موافق على الجوازة دي؟ ولا ريم، ولا التانية اسمها شيرين مكاوي؟ شيرين مكاوي ده ابوها فين؟ والناس اللي اقنعتهم بالجوازة واهلها اللي وافقوا على الجوازة دول فين؟ انا عايزة افهم. يعني انت هنا بتهدلي بنيان مجتمع كامل، بتوقعهولي، بتنزلهولي في الحضيض. البنات دول لازم يتجابوا، وانا واثقة ان هم هيتجابوا. يعني لكن ايه اللي احنا وصلنا له ده؟ والموجود معانا في التعليقات دخل عمر مسعود يعلق لهم، يقول لهم انتوا جدعان قوي. جدعان قوي على ايه؟ احنا بقينا فين؟ انتوا مفكرين هنا في دول اوروبا يعني وامريكا ولا ايه الدنيا؟ يعني انا مش فاهمه. يعني احنا بلد الازهر، احنا بلد الاسلام. الديانات كلها بترفض يعني مثل هذا الفعل. ده مجرم في جميع الديانات، سواء كانت يهودية او مسيحية او اسلامية. يعني انا عايزة افهم. داخل يعلق لها يقول لها انتوا جدعان، ولما دخلت شفت الصفحة بتاعته اكتشف ان هو كمان وزيزو محمد ده في علاقة، اتجوزوا. ايه ده؟ هو بنت هتتجوز لي بنت وولد هيتجوز لي ولد؟ ده اكتفاء ذاتي ده ولا ايه بالظبط؟ يعني انا عايزة افهم. العيال دي المفروض تتحبس ماشي، وما يطلعوش غير لما يخلفوا لنا عيال، خليهم يتربوا. واهاليهم اللي معرفوش يربوهم يبقى الشرطة المصرية هي اللي تربيهم. طالما انتوا مقتنعين لي بالمثلية الجنسية، ويعني خلاص اقصى طموحكم في الدنيا وفي الحياة هي المشكلة دي، لا انتوا فعلا بجد انتوا لازم تتجابوا وتتربوا. يعني انا عايزة افهم.
فين الفضيلة والاخلاق والتربية اللي احنا كنا عليها؟ يعني انتوا عايزين بعد كده ان احنا نوصل لان الموضوع ده خلاص بقى مستباح، خلاص ان هو يبقى علني زي ما احنا بنسمع في دول بره ان انتوا جايين تتجوزوا لي بعض؟ ليه يا بابا؟ ليه يا حبيبتي؟ فكرين روحكم فين؟ يعني عايزه افهم. العيال دي واهاليها المفروض يتجابوا. دول بيرسخوا في ذهن وفي عقيدة كل الشباب او المراهقين اللي لسه طالعين اقل من 18 سنة، بيرسخوا في فكرهم خلاص البيست فريند بتاعتي والبيست فريند بتاعي، هي تتجوز صاحبتها وهو يتجوز صاحبه. في ايه؟ فوقه يا بشر، فوقه، لان يعني بجد الموضوع بقى مقزز جدا. يعني انا كذا مرة برضو ان انا انشر في الصفحة بتاعتي اخبار عن شذوذ ومثلية، وبقت حاجة بجد مقرفة. يعني خلت الواحد يطلع لازم ان هو لازم يتكلم في الموضوع ده، لازم يتحط حد للي احنا فيه ده. الولد عمر مسعود دخل بعد كده بيقول انا كنت بهزر، لما لقي ان الموضوع خلاص، ان تداولت الصورة بتاعته هو وصاحبه ان هما متزوجين، دخل يقول لك كنت بهزر. بتهزر في ايه؟ ان شاء الله بتهزر في ايه؟ حتى لو هزار ده يتجاب، ده بيروج لفعل يعني فاحشة، تمام، وفسق وفجور. يعني القضية بتاعته اساسا خلصانة. يعني العيال دي لازم تتجاب ولازم يبقوا عبرة لغيرهم. ما انا مش هستنى ان كل يوم والتاني واحد وواحدة يطلعوا يهزروا لي. بتهزروا لي في ايه؟ ربنا ياخدكم ويريحنا من اشكالكم، لان بجد احنا خلاص تعبنا من الاشكال اللي بتطلع بتترمى علينا كل يوم والتاني دول. كفاية كده بقى. يعني اللي بيحصل فينا بجد ده مش شوية من القرف وقوم لوط اللي عايشين وسطنا. يعني ده ربنا يعني امر سيدنا لوط ان هو ما ياخدش زوجته معاهم، لما امر ان هو يمشي ويسيب اهل الفاحشه دول. يعني عشان ان هي تسترت على اللي بيعمل الفعل ده، ما عملتهوش. احنا فين؟ فوقه. احنا بلد الازهر، احنا بلد مسلم. ده احنا بنقدم بلاغ للنائب العام بسرعة التحرك في الموضوع ده، بسرعة البت واخد موقف حاسم مع الاشكال دي، لان دول وباء بينتشر بيننا وبين ولادنا. احنا عايزين نقضي على الوباء والمرض اللي بقى في المجتمع بتاعنا ده. يا جماعة احنا اللي هنغير المجتمع ده بايدينا. مهما كان الوحش والسيء الموجود، فدايما الحلو لسه موجود ولسه بينا. لما نشوف اشكال من الاشكال الضالة اللي بتترمي علينا في الفيسبوك والسوشيال ميديا دي، المفروض احنا نبلغ، المفروض احنا نوقف المهازل دي. شير معانا يا جماعة، والفيديو ده بمثابة بلاغ للنائب العام، وانا متأكدة 100% ان شاء الله الصبح هيكون تم البت في القضية دي، والعيال دي هتكون اتجابت وهيتاخد معاهم موقف حاسم وشديد الحزم.